معلم. ايه حبيبي، اشتقنا للسيارات الرياضية هيك، جي تي اي، بيجو 380. اختار اللي بدك اياه، بس شو رايك اذا جبت لك منافسه دول السيارات اللي حكيت لي عليهم؟ حلو. شو هي؟ الفورد فوكس يا معلم، هي من اكثر السيارات يلي نافست الجي تي اي والبيجو. امريكي؟ معلم صحيح امريكي العلامه، بس الصناعه كلها المانيه. ايوه. واذا بدك معلومات ثانيه تعال نجربها سوا. طيب يلا تفضل. وهي يا ابو حميد الفورد فوكس اس تي لاين. حلو. طيب انت وعدتنا تحكي لنا شوي عن السيارة، خلينا نحكي للمتابعين شيء عن ميزات هي السيارة. رح احكي لك تكرم عينك وعين متابعينا. انت بتعرف الفورد فوكس القديمه؟ نعم. ما شفت او ما لاحظت اختلاف جذري بالسياره بشكل عام داخلا وخارجا؟ في تغيير طبعا. السيارة من الخارج انا اول ما شفتها بصراحة تعجبت المنظر هذا اللي شفته. تمام. من الداخل ايضا تختلف عن الفوكس اللي نحن بنعرفها. بالضبط، وهذا اللي بيميز سيارة الفورد فوكس، وهذا اللي بيميز شركة فورد بهذا الجيل اللي طلعته. الفورد فوكس يا صديقي هي أول شيء عمرها يتجاوز ال 20 سنة. نعم. الفورد فوكس بلش إنتاجها بال 98 ولليوم صلح فوق ال 20 سنة، وتقريبا باعت أعداد خيالية منها بما يتجاوز ال 20 مليون قطعة من الفورد فوكس. الفورد فوكس لأنه هي زي بيعتبروها فأر التجارب يلي عند شركة فورد. جميع شركات السيارات بيكون عندهم سيارة معينة اللي هي أكثر شعبية، اللي أكثر مبيعا، بتكون هي فأر التجارب تبع هذه الشركة، وبيعملوا فيها دائما تجاربهم وبحث ومهندسين و عشان يطلعوا كل سنة شيء جديد، والشيء اللي بيزبط فيها بيطبقوه على باقي الموديلات. لذلك الفورد فوكس كل سنة ببلشوا من الصفر فيها، بيكون عندك موديل جديد وتصميم جديد وشغل جديد فيها، لهيك انت بتلاحظ عم تركب سيارة جديدة كل يوم. طيب اليوم نحن وعدتني بسيارة رياضية، فشو بيميز السيارة اللي نحن راكبينها هلا عن الفوكس العادية؟ نحن راكبين اليوم فورد فوكس اس تي لاين. الاس تي لاين غيروا فيه بالبادي كيت الخارجي، عملوه اكثر غضبا، اكثر شراسة، الاضاءة، الجنوطة، دواليب، التعليق تبع السيارة بالكامل، وعلو السيارة عن الارض، كله بيعطيك احساس رياضي، غير حتى موضوع الماكينة بحكي لك عنه. منظر السيارة من الخارج بصراحة مشوق جدا، يعني اللي بيشوف السيارة من الخارج ما بيخطر على باله فورد فوكس في البداية. اطارات شفتهم اطارات جميلة. البادي كيت اللي استعملوه والسيستم تبعه هو البادي الاس 2 جديد كليا، في جرأة، في قوة، بيعطي إيحاء رياضي. الاطارات اللي استعملوه عليها عيار 18 انش اللي يعطيك يكمل الاحساس الرياضي لعشاق سيارة الفوكس. بس حتى نكون صريحين، نكون صريح معك ومع متابعينا، لما دخلت لجوا السيارة تمام وشفت المواد اللي امامي، صراحة شوي كان عندي خذلان بسيط بنوعية المواد اللي موجودة امامي. هلا الفورد فوكس بشعبيتها دائما منافسة بسعرها. حاولوا يعملوا بعض إيحاءات الكربون فايبر، بس ولكن هذا كربون فايبر فيك، ما انه حقيقي. البلاستيك للأسف منتشر بكل مكان. حاولوا وجود بعض الجلود في أماكن معينة. الاس تي لاين بالذات بالتطريزة الحمراء الموجودة في كل مكان، يعني حاولوا يرضوا، وبنفس الوقت ما كان فيها المواد الثقيله كثير ليقدروا دائما ينافسوا بالسعر، فهي بتصير مواضيع تجاريه اكثر ما هي تكون مواضيع فخامه. سعر السياره شو بيكون طارق هيك
بهيك مواصفات اللي نحن راكبين فيها حاليا؟ الفورد فوكس بتبلش تقريبا من 15,000 يورو، بتوصل للبريميوم او الالتيميت توصل سعرها لل 25 26,000 يورو. اللي معنا اليوم هي الاس تي لاين، اوطى فئه من الالتيميت العاليه. بتجي معنا اليوم سعرها تقريبا حوالي 21 22,000 يورو. طيب اس تي لاين سيارة رياضية مثل ما عم تحكي لي، شو هو الموتور الآن اللي موجود على سيارتنا اللي بيعطيها هاي الميزة الرياضية؟ بالضبط، الموتور اللي معنا اليوم محرك السيارة بنزين 1.0 1000 سي سي على 3 سلندر، ولكن وانت ماشي لما بيكون صرف البنزين اقل، لما بتكون انت مثبت سرعة، لما تكون مرتاحة السيارة، السلندر الثالث موصول بصبابات الكترونيه على الكمبيوتر دايركت، بيطفي اوتوماتيكيا وبيخلي السياره ماشيه على 2 سلندر لحتى تكون السياره مرتاحه ولحتى يوفر المزيد من الوقود. وهذا الشيء عطى هي السياره صرفيه ممتازه لحد 5.2 لتر كل 100 كيلو. هلا انا بعرفك انت يعني بتسوق اكثر اوتوماتيك، اليوم غيارنا غيار عادي، جير عادي. الاس تي لاين بيرغبوها وبيحبوها اكثر بالجير العادي، لذلك اليوم جبناها حسب ما هي المعشوقه اكثر. الاس تي لاين هي من اكبر المنافسين للجولف جي تي اي، والجي تي اي مثل ما بيعرفوا متابعينا ما بتنسى الا جير عادي. اليوم الفورد فوكس الاس تي لاين سرقت من الحصه السوقيه حصة كثير كبيرة من الجي تي اي الجولف، وكانت متميزة بموضوع الجير العادي لأنه سيارة نشطة، حركة سبورت، وهي بيطلبوها مشان. في ميزات أخرى بالسيارة لازم تحكي لنا المتابعين عنها؟ تماما، السيارة اليوم كمان فيها باكاج جيد، بيبدأ من 340 لتر باكاج الخلفي حتى يوصل لرقم 1340 عند إغلاق مقاعد الصف الثاني. وعلى سيرة مقاعد الصف الثاني، خلينا نرجع أنا وياه لنشوف مقاعد الصف الثاني للجلوس كيف وشو وضع قمة القيادة بالصف الخلفي. خلونا نرجع مع بعض لورا ونشوف الوضع. بالنسبة للمقاعد الخلفية كوساعة من الخلف، في أريحية نحو الأمام بالنسبة للركب، مقعد مريح، قبضة اليد موجودة، 12 فولت شاحن، أفتقد فتحات اليو اس بي الخلفية، ولكن بشكل عام السيارة مقبولة من الخلف. أما بالنسبة لي، بالنسبة لمقاعد الصف الخلفي، يلي ملاحظ بشكل كبير انه الفورد اشتغلت كثير على المساحات الخلفيه، اشتغلت على مساحات الركب من الامام. في بعض العيوب، مثلا لا يوجد فتحات تكييف بالخلف، مقعد الوسطي شوي صعب بيكون موجود شخص ثالث بالمنتصف، ما في كونسول بالوسط لحاملات الاكواب، عم نشوف كثير البلاستيك متوزع بكل الاماكن، وهذا الشيء برأيي بيعطي شوي قلة فخامة بالماتيريال. فيما عدا ذلك الفرش جيد، الخط الأحمر الموجود اللي بيعطي بصمة الاس تي لاين كتير حلو. طيب أنت الآن كسائق صديقي، كيف بالنسبة لك المنظر التابلو، كيف الشاشات، كيف الرؤية بشكل عام؟ رؤية واضحة، المساحات الزجاجية كبيرة، أبعاد السيارة أنا شايفها بوضوح، المرايا جيدة مقبولة، حتى المرايا الخلفية، بصراحة رؤية ممتازة. كسائق أنا كمان جلسي مرتاح، مقاعد مريحة. هلا ما أنا بفخامة الفئات الأعلى من مونديو أو فيوجن، يعني شوي ريحت مقاعد أكثر، ولكن هون مقبولة إلى حد ما. يعني كسيارة رياضية حركة، صراحة أنا بلاقيها جيدة. وسائل الأمان، هل هذه السيارة مجهزة بوسائل أمان كافية؟ طبعا مثل ما أسلفنا حتى بسيارات الفورد الثانية، سيارة الفورد فوكس
بما انه تنضم لعائله واسطول الفورد، فان ما عندهم مزح بموضوع الامان. موجوده جميع وسائل الامان، من اكياس هواء لانظمه المساعده السائق. حتى بتتميز بوجود نظام الكاميرا الاماميه الموجوده فوق المرايا الاماميه لمساعده السائق بقراءه لافتات الطريق. هذا موجود بالشاشه الاماميه اللي هي 4 انش، عم تعطيك المعلومات المساعده. علين الجو برا شو بس انا بردت، فممكن انا اغير العيار الكليم ما عندي. طبعا هي القصص كمان حتى صارت موجوده بالفورد فوكس. ايوه، يلي هي انه صار في مناخ منفصل. موضوع المناخ حتى التكييف بشكل عام في له ازرار خاصه بمناخ منفصل، بس للاسف بالخلف ما في تكييف. هذا كان احد العيوب فيها. فرجينا لنشوف طارق شو في عندك ميزات اخرى. هلا بدنا نحكي على النافيجيشن. مثل العاده فورد لساتها مصممه تضل بنظامها اللي هو الزنك، اللي هو نظام الصوت مع المالتي ميديا الموجود بالشاشه. هن مصرين يتعاملوا مع الزنك. السيستم شوي متواضع سواء بالصوت او حتى بالنافيجيشن الصعب شوي، مصرين يكملوا فيه، ولكن جيد مقبول. فتحات اليو اس بي موجود فتحتين، فتحه الكونسول وفتحه بالامان. في فتحه 12 فولت للطاقه، فتحه بالخلف. الكونسول بشكل عام هون متواضع، ما في كثير ازرار، ما في تعقيد. خففوا الازرار للسهوله. في منطقه تبع التكييف، في ازرار تكييف. منطقه الشاشه بشيء بسيط، بالاضافه لمساعده الباركينج، طفي الحساسات. طبعا في حساسات امامي وخلفي، كاميرا خلفيه وكاميرا خلفيه عاليه الوضوح. بالاضافه طبعا بدنا ما ننسى انه عجله القياده رائعه جدا، تعطيك ايحاء رياضي خاصه مع التطريز الاحمر. فيها تحكم كامل، تثبيت السرعه بالشاشه الصغيره والشاشه الكبيره اللي هي 8 انش. فيها تحكم كامل فول كنترول، والستارت ستوب انجن طبعا كبسه زر. بصراحه سياره جميله. هلا انا حاب اقول لك افتح لها واعطيها، بس عم برجع بتذكر كلامك انه هي 3 سلندر. 3 سلندر صحيح، بس ولكن بتقنيه الايكو بوست عم تعطيك 125 حصان. 125 حصان على 3 سلندر بصراحه رقم ما نهين ابدا، وبعزم 200 نيوتن متر. هي ارقام احمد بهيك سياره ب3 سلندر، انا بصراحه بحسها ارقام جميله جدا، وخاصه وزن السياره 900 كيلو بس، فانت بتحس بنشاطتها. يعني سياره نشيطه، سياره ما سهله. حسستني لعيونك. ها بتحس صوت الموتور عندك. طبعا جير السياره ب6 سرعات مع 125 حصان، جير عادي. طيب ابو شريك، انت قلت لي سياره المانيه. ايوه، وكلياتنا بنعرف انه الفورد امريكي. صحيح. شو هالتقفيله هاي؟ خذ هالمعلومه. الفورد طول عمرنا بنعرفها شركه امريكيه. نعم. بس امريكا سبقت السوق. فورد بالذات شو عملت؟ راحت فتحت لك شركتين، واحده بالصين وواحده بالمانيا. رح اعطيك معلومه تتفاجئ فيها. الفرع اللي بالمانيا فاتح من عام 1925. فرع المانيا بيورد سيارات الصغيره زي الفورد فوكس والفورد فيستا لكل انحاء العالم. في مدينه كولن مصنع الصين بيورد بس للصين، بتعرف هنيك 1.5 مليار لحالهم بدهم مصنع. نعم. فيما تبقى دول العالم كلها اللي بورد لها مصنع المانيا، مصنع كولن. اخي هدول جماعه فورد عرفوا هي السياره لتنافس مثيلاتها من بيجو 308، من جي تي اي جولف كذا، لازم يكون الصانع الالماني له ايد بالسياره، ومشان هيك هي سيارتنا المانيه 100%. طيب هات لنشوف شو هو تقييمك لسياره الفوكس تبعنا اليوم. تقييمي 7/10. اوكي، 7/10 لانه سياره منافسه، سياره حلوه صغيره، عمليه قويه،
سيارة الفوكس تتميز بشغلة كتير مهمة اللي هي قليلة الأعطال. صراحة ما أعطيتها أكثر من 7 لأن المواد الداخلية بدها شغل شوي من فوق. نظام الزنك بده تغيير، لازم يكون في عليه شوية اهتمام بالشاشة، وبالخلف لازم يتعبوا شوي على موضوع الماتيريال والتكييف، شوي المقاعد تكون أريح وأفضل. بس 7 برأيي تقييم جيد. أبو حميد شو بتقيم السيارة؟ هلا أنا هالمرة بصراحة راح أنزل بمستوى التقييم شوي ال4.5. أوه نعم. بحب الفواصل أبو حميد. ايوه انا لاني لي اسباب يا اخي. هات لشوف ليه. انا تمعنت وتفحصت بالسياره. ايوه. وهلا ليكني انا راكب جنبك وعم بسمع الكلام وعم بشوف قدام. تمام. المنظر من الخارج جميل، منظر خلي في لها هاي النظره الشريره، ولكن بلاستيك الامامي صحيح. هو عباره عن بلاستيك رخيص صراحه صحيح. يعني هاي نقطه يا صديقي العزيز. النقطه الثانيه، لما انا بركب سياره سبورت نعم فبدي احصنه. طب 125 حصان ما ادى 3 سلندر على 125 حصان بالنسبه لي هو تقليد للسبورت وليس سبورت. يعني خلينا نقول هن حبوا بهالسياره يعطوك منظر السبورت وتحاول تشوف شيء من السبورت بسعر قليل. يعني هي هذه المحاوله، لذلك انا بعطيهم عليها 4.5. طبعا فورد فوكس لازم متابعينا يعطونا رايهم فيها لانه اكيد مشهوره ومعروفه. تمام. والاكيد كثير من متابعينا معهم فورد فوكس. شو راي اللي جربوا هي السياره، وشو راي العالم اللي حابه تشتري هي السياره؟ اكتبونا بالتعليقات، بجوز تخالفونا بالراي. بالضبط. ولا تنسونا دائما من الدعم بالشير واللايك والسبسكرايب. انا واحمد عملنا تقرير لكم عن فورد فوكس، ان شاء الله تكون عجبكم. خلوكم معنا، نشوفكم سيارة ثانية. سلام.